خوتي المغاربه مول الشكار عدنا لفضح الفساد. اول ملف لفضح الفساد والمفسدين، فبطبيعه الحال اتهمونا بسرقه 500 درهم. بطبيعه الحال ولات الشعب بكاو لاننا حنا اتهمنا بسرقه 500 درهم بدون ادله بدون محجوز، مع العلم على ان هناك خروقات جد خطيره، ولكن حنا ما غاديش نسمحوا لهذوك الناس. الا انه كاين موضوع جد خطير اليوم بيدينا واحد الشرطي اللي هو متقاعد. اذا هنا كنحطوا الناس في الميزان. ولد الشعب اتهمتوه بسرقه 500 درهم، اعتقلتوه وبغيتوا ديوه للحبس، وتمت امور جد خطيره اللي ما بغيناش نذكروها. علاش في الوقت الحالي؟ لاننا حنا باغيين المصلحه ديال البلاد. وواحد الشرطي اللي هو متقاعد كيتعنى بالرجال في السلطه، كيتعنى بانه ما كاين حتى شي واحد يوقفه، مع العلم على ان الناس الملف ديالو داز في الجرائد، داز في الجرائد الالكترونيه، جات في الجرائد الورقيه، داز في عده راديوهات، ولكن حتى شي واحد ما كيوقفه. اذا السؤال المطروح شكون كاين وراء هذا السيد، وشكون كاين وراء امثال هاد الناس هادو اللي سارق او بالاحرى متهم باختلاس ملايير السنتيمات من طرف مغاربه ومن طرف اليهود المغاربه. وحنا اليوم كنقولوا لقد خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا بينكم ماشي لتسارقوا بينكم. ما غنطولش عليكم، غادي نقول لكم على ان هذا الفيديو جد خطير، وهذا الشيء اللي غادي تشوفوه دابا بعد قليل راه جد خطير. كنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو على الاقل باش يعرفوا شكون مولات الشعب، لان الا كانوا هما كيغضوا البصر على هاد امثال هاد الخروقات وكيمشيو لولاد الشعب اللي واحد شافر بيضه، مع العلم على اننا ما كنحرضوش شي واحد يشفر بيضه، ولكن اللي شفر بيضه خاصو يتحاكم، واللي شفر الملايير خاصو يتحاكم اكثر. تفرجوا في الفيديو غادي نرجعوا لكم. ضحيه من الضحايا الكبرى ديال مسيله عبد الحق. خديت الحكم ديالي بنفاذ معجل اللي هو ديال من عندي الشيك ديال 500 مليون تقريبا. ها الشيك، ها الحكم ديالي. باش نمشي ننفذ عليه تلقيت الصعوبات كثيره والضغوطات كثيره، كما قاموا بعض الناس اللي تواجهوا معايا وقال لي ما غتصور حتى حاجه من هذا السيد هذا، متواطئين مع بزاف ديال الناس، وغادي نذكر هاد الاشخاص من بعد، غادي نذكر الاسماء ديالهم. بغيت نعرف باش هذا الحكم ديالي وباش غننفذ هذا الحكم ديالي وكيفاش غننفذو. ما لقيتش طريقه باش ننفذو، حتى وليت انا كنظلوم، حتى وليت انا هو الظالم. رزقي مشى ليا ووليت انا هو المظلوم، ما بقيتش انا هو الظالم، وليت انا هو المظلوم. مشيت عندي تقايد تحقيق، مشى صيفطني بالديانه ديالي، من ديان ما صنت ليا ما شي حاجه والو، ما خديتش حق الدفاع ديالي، ما خديت شهود، ما خديت المحامي ديالي، ما خديت حتى حاجه والو، صيفطني كيف ما بغا هو، وانا وليت انا هو اللي ظالم ماشي مظلوم. انه عندنا مسيله عنده ضغوطات كبيره والناس وراه بزاف كثار، ما عرفتش فين غنتجه باش ناخذ الحكم ديالي انا وباش غناخذ الرزق ديالي من عند السيد. وهو فين ما مشيت عنده ضحايا، عنده ضحيه هنا، عنده ضحايا هنا، عنده ضحايا هنا، عنده مليار ديال شركه هي فليكسي راسور حتى هي دا لها مليار وناصب عليها بمليار. انا دا ليا 500 مليون، بغيت غير نعرف انا منين غناخذ ال 500 مليون ديالي اللي هي تابعه عليه من غير ديون اخرى اللي انا خدمت معاه وتعرض معاه تماره وتعبت معاه 6 سنوات ولا 7 سنوات وهو كيحرط عليا وخدام معاه جورينوي، فين ما بغاني كيبقى لي موجود بفلوسي بمالي بصحتي بالخدامه ديالي باللي بغا. وهذا السيد هذا راه الان دابا عنده نفوذ قايمه وراه، مشى دار لي ايقاف البت، ما مبني على والو، ايقاف البت في هذا الحكم. عندي منافذ بالحكم المؤجل، بالحكم المؤجل بالنفاذ المؤجل، دار في ايقاف البت. انا ما عرفتش غنتاجل الان، ما عرفتش غنتاجل. واش شوف حنا الحمد لله المغرب ديالنا نزيه وفي احكام نازهه وفي قضاة نازهين الحمد لله، وفي شعب واعي الحمد لله، وفي كل شيء واعي. ولكن انا تلقيت كثير ديال الصعوبات. دابا باغي فين غنتاجل هذا الحكم ديالي؟ انا تعرضت لبزاف ديال الضغوطات من طرف قاضي التحقيق اللي صيفطني انا مديون، انا ما صنتش ليا، انا كنطلب منه باش يدير لي بحث ويجيب الشهود ديالي ونجيب الشيك ديالي ونجيب الحكم ديالي ونجيب المحامي ديالي، بس دابا صيفطني انا هو الظالم، يعني مسيله هو المظلوم. وهذا الشيء كيعلك ومكتوب عليه قوه جرائدهم الصباح كاتب عليه مرارا وتكرارا، كل شيء الصحف كيكتبوا عليه، البياضه كيكتبوا عليه، كل شيء. ها هو مليار دا شركه، مليار ها هو معايا في التيتر، ها هو كما حكيت، ها هو دعيتو انا يعلم على 500 شركه وخذ عليها مليار. السيد بيني وبينكم ما كيشريش شي عقار الا ما شراه من السيدي. نهار اكتشفتو انايا وبينت الاسرار ديالو ويدور فيا وقال لي بحالك فم والله ما نعطيك على ريال، ما نعطيش لك، واخا نعطي لك الفلوس كاملين نعطيهم عليك وما نعطيوش نتايا، سير ضرب راسك مع الحيط سير ما بغيتي. وهذا كان دليل فين ما مشيت شي محكمه كيسدوا عليا الابواب. دابا بغيت نعرف فين غنتجه، وانا بين بين كنعرف الناس اللي وراه، كنعرفهم شخص بشخص. انا ما بغيتش ندوي وما بغيتش نتكلم، وكنعرف الاشخاص كلهم
وبيني وبينكم مشيت عند اشخاص وطلبتهم ومعاه الدواسه، عندي دواسه كلهم عندي معاه، كلهم الناس معاه في دواسه، وعطاوه ملفات وعطاوه احكام باطله وضموا معاه في احكام ديال عقارات سياسيات وضموا معاه، وكاين اسماءهم تما ومع اعوان قضائيه. واش لا يعقل لا يعقل لا يعقل لا يعقل. تصور هو عنده كيبلغ الناس وهما موتى، كيبلغ الناس وهما كاينين، كيبلغ الناس وكيدير لهم ما كاينينش، وكيبلغ الناس هكوك. انا مشيت مع المفوض القضائي بيدو وبلغته وخدا التبليغ وشافو ردوا لي وقال لي ما ناخذوش، ضربوا راسكم على الحيط، ودار دعوه وبطل لي التبليغ. بطلوا عمرك شي تبليغ تبطل، وانا والمفوض القضائي مشينا بلغنا بيدينا وقاموا بوثيقه ودروها لي بالعاني المفوض القضائي ديالي وبطلوا لي التبليغ. وهو التبليغات كلهم هذا مسير عبد الحق بيني وبينكم انا عاشرته مده طويله، ودابا كنطلب الحق ديالي يبان ليا في اقرب وقت. والله يجزيكم بخير. انا راني مظلوم وفي كل حال راني مظلوم، وكنختمها بعاش الملك والعائله الملكيه، والله ينصر سيدنا والله ينصر هذه الامه. والله يجزيكم بخير والسلام عليكم. اذا كيف ما شفتوا ملف لشرطي متقاعد بالادله وما تمش الاعتقال ديالو، مع العلم على انه كاين اختلاس ديال الملايير ديال السنتيمات، وملف ديالي انا اللي ديال 500 درهم بدون ادله وتعتقلنا. اذا هنا ربما هذه المقارنه كتبين فين وصلنا حنا وكتبين النيفو اللي وصلنا ليه ولاد الشعب. كنتمنى من اعلى مسؤول في البلاد يشوف في هذا الملف وياخذوا الحق في امثال هاد الناس اللي هما كيطغاو وكيتعناو ببعض الرجال بالسلطه او كيتعناو بالفلوس ديالهم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.